السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا التصحيح ديال المباريات ديال اللغه الفرنسيه من اجل الولوج للمعاهد العليا للمهن التمريضيه وتقنيه الصحه لسنه 2019. يعني هذا الامتحان هذا هو ديال العام اللي فات صافي. اذا على بركه الله نبداو باول سؤال اللي كيقول complétez pour les phrases suivantes le mot ou bien les mots corrects. صافي. دونك حنايا غادي نشوفوا في كل جمله فين هي الكلمه الصحيحه، حيت عطينا 4 ديال الاختيارات. غادي نختاروا الكلمه الصحيحه اللي غادي نملؤوا بها الفراغات. دونك نبداو بلا كيسيون 41. قال لك لا سونتي اي وعطينا فراغ sur la tête des bien portants que seuls voient les malades. الا حاولنا نترجموا هاد لا سيتاسيون باللغه العربيه غادي نقولوا الصحه تاج فوق رؤوس الاصحاء لا يراها الا المرضى. صافي. تقريبا هذا هو هذه هي الترجمه ديال هذه الكلمه ديال هذه لا سيتاسيون هذه. اذا الكلمه اللي ناقصانا حنايا هنايا هي التاج، والتاج باللغه الفرنسيه هي لا كورون. دونك لا ريبونس الصحيحه هي بي اون كورون. وهكا غادي نقولوا لا سونتي ايت اون كورون sur la tête des bien portants que seuls voient les malades. ان فاردو شنو كتعني ان فاردو؟ باش تعرفوا تعقلوا عليها، ما تعرفوا تحت لكم العام الجاي ولا شي حاجه بحال هكا. ان فاردو كتعني عبء، يعني شي حاجه ثقيله. ان كاب كنقولوا مثلا كيلكان ا شونجي دو كاب، يعني غير الطريق صافي، بدل الطريق. اون شارج هي الحموله او العبء ولا المهم شي حاجه ثقيله صافي. نشوفوا لا كيسيون 42 وعطينا ليغاليتي. تقريبا هذا تعريف ديال المساواة تقريبا. l'égalité هي المساواة. l'égalité ne peut être atteinte que si وعطينا فراغ partent du même point de départ et ont les mêmes besoins. هنايا عطينا tous les gens, la plupart des gens, la majorité des gens, la minorité des gens. يعني واش كاع الناس، يعني هنا شنو كيقولوا لنا؟ المساواة ما تقدر تحقق الا الى كاع الناس انطلقوا من نفس النقطه وكانوا عندهم نفس الاحتياجات. واش في هذا الفراغ غادي نديروا تو لي جون يعني كاع الناس، لا بلوبار دي جون يعني الاغلبيه ديال الناس، لا ماجوريتي دي جون يعني الاغلبيه ديال الناس، ولا لا مينوريتي دي جون يعني الاقليه ديال الناس. دونك هنايا لا بون ريبونس هي ا تو لي جون صافي. دونك ندوزو نكملوا لي كيسيون. قال لك ليكيتي repose sur عطينا فراغ de comprendre les gens et de leur donner ce dont ils ont besoin. l'équité هي الانصاف صافي. كاين فرق شويه ما بين الانصاف وما بين المساواه. دونك ليكيتي قال لك كترتكز ولا كتنباني على واش لا فولونتي يعني الاراده، لوبليغاسيون الاجباريه، لا بوسيبيليتي الامكانيه، ولا لو شوا يعني الاختيار. كتنباني على مثلا ناخذ حنايا لا فولونتي راه هي صحيحه. لا فولونتي يعني الاراده ديال فهم الناس ونعطيوهم داكشي اللي محتاجينه صافي. هنايا لا بون ريبونس هي لا فولونتي ماشي لوبليغاسيون ولا لي زوتر ريبونس. 44 كيقول لك لا مالادي اي عطينا فراغ dans la conséquence et le mauvais état de la santé de l'individu qui va l'empêcher d'accéder à un état de bien-être. Alors هنايا عطينا 4 ديال الاختيارات. واش processus biologique ou psychologique, biologique et psychologique, purement biologique ou la purement psychologique. هنايا la bonne réponse هي A. La maladie est un processus biologique ou psychologique. يعني هي واحد العمليه يا اما بيولوجيه ولا سيكولوجيه اللي النتيجه ديالها كتادي لينا لواحد الحاله سيئه في البيانيتر ديال الانسان. واحد الحاله سيئه اللي كتمنع بنادم انه يعيش مزيان. لو بيانيتر يعني يعيش مزيان، يتمتع بالراحه النفسيه ديالو والراحه الجسديه صافي. دونك هنايا لا بون ريبونس هي ا. هنايا عطينا لي سيغل. غندخلوا في لي سيغل. لي سيغل هما هذوك الحروف بحال دي زابغريفياسيون اللي كيكونوا ماجوسكول وكيكونوا كيعنيو واحد كناخذوا الحرف الاول من كل كلمه وكيعطيونا العنوان ولا التسميه ديال شي حاجه. دونك هنايا لو سيغل او ام اس سينيفي شنو كيعني؟ واش لورغانيزاسيون دي مالادي سانيتير، واش المنظمه
ديال الامراض الصحيه، واش لورغانيزاسيون مونديال دو لا سانتي المنظمه العالميه للصحه، اورغانيزاسيون ماروكين سانيتير واش المنظمه المغربيه الصحيه، ولا اورغان مونديال دو لا سانتي. هنايا لا بون ريبونس هي بي، اورغانيزاسيون مونديال دو لا سانتي. دايوغ الا مشيتو تقلبوا في جوجل وكتبوا غير او ام اس غتطلع لكم بانها كتعني لورغانيزاسيون مونديال دو لا سانتي، يعني المنظمه العالميه للصحه. هاد لي سيغل صراحه خاصكم تكونوا ما كاينش زعما شي غوسيت ماجيك سوا الحفاظه وصافي. دونك هنايا لو سيغل او دي دي واش كيعني لي زوبجيكتيف de longue durée ou là les objectifs de développement durable ou là les objectifs de durée déterminée ou là les objectifs pardon du millénaire pour le développement. هنايا la bonne réponse هي les objectifs de développement durable اللي كتعني بالعربيه الاهداف ديال التنميه المستدامه لو ديفلوبمون دورابل. عطينا عاوتاني لو سيغل او ان او سينيفي واش les organes nationaux unis ou l'organisation des nations unies ou là les organisations des nations unifiées ou là les organisations des nations uniques. هنايا la bonne réponse هي l'organisation des nations unies يعني المنظمة ديال الأمم المتحدة. هنايا عطينا le risque et la probabilité qu'un événement survienne dans واش dans une population, ou là dans une catégorie, ou là dans une zone, ou là dans une crise donnée pendant une période donnée. هنايا la bonne réponse هي une population. نشوفوا la question 49. Le synonyme de contagieux. هنا عطينا واش لو سينونيم ولا لي سينونيم. ملي كتشوفوا هاد ال حداها اس ما بين قوسين ولا لو نون حتى وحده اس اونتر بارونتيز، عارفوا بانه راه ممكن ديروا اكثر من اختيار واحد، يقدروا يكونوا جوج الاختيارات صحاح ولا ثلاثه. دونك هنايا كونتاجيو شنو كتعني؟ كونتاجيو كتعني معدي. هنايا عندنا ترانسميسيبل شنو كتعني؟ شي حاجه كي بو اتر ترانسمي، كي بو اتر كيلكو شوز كي بو اتر ترانسميز، يعني شي حاجه اللي تقدر تنقل. ابيديميك جايه من ليبيديمي وباء، وكنقولوا ابيديميك على شي حاجه اللي ممكن حتى هي تنقل. ترانسلوسيد يعني شفاف، وكاينه ترانسكوتاني. ترانسكوتاني كتعني مثلا كنقولوا على واحد الميديكامون، مثلا على شي دواء اللي كيدار عن طريق الجلد. دونك هنايا لي بون ريبونس هما ا و بي، ترانسميسيبل و ابيديميك. صافي. علاش؟ حيت هما اصلا راه دايرين لنا اسم بين قوسين هنايا، يعني راه عندنا بزاف د الاختيارات، يقدر يكون اختيار واحد كيف ما يقدروا يكونوا جوج ولا ثلاثه. هنايا بالنسبه لا كيسيون 50 قال لك لو سينونيم او بيان لي سينونيم باردون دو مالادي. مالادي هي المرض. كاينه لا موربيديتي، الا عقلتوا في الفيديو اللي قبل كنا شفنا موربيد قلنا مرضي، دونك موربيديتي هي المرض تقريبا. مورتاليتي يعني الوفيات عندها علاقه بالمورتيل، شفنا حتى مورتيل شفناها المره اللي فاتت. موراليتي، لي موراليتي كنقولوهم مثلا على الاخلاقيات ايتترا. وكاينه موروزيتي هي الكآبه باردون. دونك هنايا لا بون ريبونس هي ا، لا موربيديتي جايه من موربيد. صافي. لا كيسيون 51 قال لك كيسكو لي زومونيم. شنو هما لي زومونيم؟ واش les mots qui s'écrivent de la même façon et se prononcent différemment. Wesh, les mots qui se prononcent de la même façon et s'écrivent différemment. Wesh, les mots qui se ressemblent étymologiquement mais le sens différent. Ou là, les mots qui diffèrent en sens et en forme. حنا عارفين بأنه les homonymes هما الكلمات، خاصكم تكونوا عارفينها. les homonymes هما الكلمات اللي كيتنطقوا بنفس الطريقه وكيتكتبوا، مثلا كتجي تشوف كتلقاهم مكتوبين بطريقه مختلفه. مثلا متر ومتر، متر اللي كتعني مترو ومتر اللي كتعني معلم. دونك هادو كيتنطقوا بنفس الطريقه، ولكن ملي كتجي تشوف كتلقى وحده مكتوبه باكسون وحده مكتوبه باي. صافي. دونك هنايا لي زومونيم شنو هما لي مو كي سو برونونس دو لا ميم فاصون اي سيكريف ديفيرامون. دونك بي هي صحيحه، عقلوا عليها. indiquer les paronymes. قالوا لينا هنايا نوريو ليهم فين هما لي بارونيم. اول حاجه خصنا نفهموا شنو هي لي بارونيم. لي بارونيم هما مثلا ملي كتلقى جوج كلمات كيتشابهوا في النطق، ملي كتجي تشوف كتلقاهم مختلفين غير في واحد الحرف، حرف واحد اللي مبدل ولا فويل وحده اللي مبدله. ملي كتجي الا ما رديتيش البال تقدر تخلط ما بيناتهم. صافي. دونك هنايا غنشوفوا فين هما الكلمات اللي
متشابهين شويه في النطق ولكن مختلفين لا في المعنى لا في الكتابه. عندنا ابروفي ايبروفي، كاينه لو بور و لو بور، كاينه غين غين، وكاينه كول كول. هاد الثلاثه اللي قلت لكم الاخرانيين سو سون دي زومونيم، كيتنطقوا بنفس الطريقه ولكن تيتكتبوا بطريقه مختلفه. بقات لينا الاولانيه ابروفي و ايبروفي، هما تقريبا بحال ملي كتجي تشوف كتلقى وحده فيها ا وحده فيها صافي. دونك ا هما لي بارونيم. هنايا قال لكم كوشي لا سيباراسيون سيلابيك كوريكت. احنا عارفين في اللغه الفرنسيه ممكن نقسموا الكلمات على حسب لي سيلاب. نقدر ندير لكم نلوح لكم بوست فيه لي سيلاب الطريقه كيفاش تقسموا الكلمات والقواعد اللي خصكم تحترموا، ولا نقدر ندير لكم فيديو، المهم على حسب شنو بغيتو نتوما ولا على حسب الوقت. دونك هنايا عطينا برينتون، عطينا اريتي، عطينا ترونسبور، وعطينا اكزامبل. جوج اللي صحاحين هنايا كاينه ا وكاينه سي، برينتون و ترونسبور. برينتون هي يعني الربيع، و ترونسبور يعني الوسائل ديال النقل. دونك برينتون و ترونسبور هما اللي صحاحين. بالنسبه لاغيتي غلطه، حيتاش خاصنا نديرو خاصنا نقسموها من حدا اغ الاولانيه اغ غي تي صافي. و اكزامبل خاص نقسمو من حدا ام، يعني غيجيو فيها جوج اكزامبل صافي. هنايا الصراحه قالوا لكم غير كوشي لا سيباراسيون سيلابيك وحده. دونك تقدر تكون مثلا ترونسبور عندها اون سيباراسيون وحده اخرى، مي بون هما اللي يبانوا ليا صحاحين. بالنسبه لا كيسيون 45 que signifie veiller au grain. veiller au grain واش كتعني être de mauvaise humeur، واش يعني كتكون يعني في مزاج سيء. l'humeur pardon هي المزاج. être prudent واش زعما كتكون غير متهور. être intelligent يعني ذكي، ولا être perdu يعني ضائع. هنايا لا بون ريبونس هي بي، يعني être prudent. نشوفوا la question 55. قال لك deux verbes qui se suivent, le deuxième se met à. واش l'indicatif، واش l'infinitif، ولا subjonctif، ولا l'impératif. حنا عارفين بانه ملي كيكون عندنا دو فيرب واحد تابع الاخر، الثاني فاش كنديرو في الانفينيتيف ما كيتصرفش. مثلا جو في مانجي، عندنا الاول لو فيرب الاولاني هو الي، لو فيرب الثاني هو مانجي، غادي نديرو ليه ار، ما غاديش نصرفوه. دونك هنايا لا ريبونس هي بي لانفينيتيف، ما كنصرفوهش كاع. قال لك هنا لو كونترير دون مالادي ايغو، واش هو مالادي غراف، مالادي كرونيك، مالادي بينيني، مالادي ماليني. مالادي ايغو باردون كتعني مرض حاد. مالادي غراف حتى هي كتعني مرض خطير. مالادي كرونيك يعني مرض مزمن، عقلوا عليها، كرونيك هي مزمن. مالادي بينين يعني مرض خفيف طفيف. مالادي مالين يعني خبيثة، مرض خبيث. مثلا كنقولوا ورم خبيث، une tumeur maligne. دونك هنايا كاينين جوج الاحتمالات. الا كانوا كيهضروا على المده الزمنيه ديال المرض، فراه لا ريبونس الصحيحه غتكون هي بي، مالادي كرونيك يعني المرض الحاد. لا مالادي ايغو ممكن الا شربنا الدواء نبراو، ولكن مالادي كرونيك كتكون مزمنه، خاص الانسان يتعايش معها، ما كتحيدش كاع. الا كانوا كيهضروا على الحده، فراه مالادي بينيني هي الكونترير ديال مالادي غراف، مالادي ايغو باردون. دونك هنايا كاينين دو بوسيبيليتي ديال لي ريبونس، كاينه بي وكاينه سي. هنايا قال لكم indiquer la forme conditionnelle passée du verbe gracier. alors gracier كتعني عندها علاقه بالنطق صافي. ملي مثلا ما كتنطقش شي حرف مزيان. alors حنا شنو عارفين على الكونديسيونيل باسي؟ كنت درت لكم في الفيديو اللي قبل شرحت لكم القاعده. كنديروا لوكسيليير être ولا avoir في الكونديسيونيل بريزون، وكنزيدوا عليه البارتيسيب باسي ديال لو فيرب. هنا غادي نشوفوا واش عندنا هاد القاعده ولا لا. j'ai gracié، je gracias، j'eusse gracié، ولا je gracierai. هنا الا جينا نشوفوا غنلقاو حتى شي وحده مش صحيحه، حيت الكونديسيونيل باسي غنقولوا j'aurais gracié صافي.
هذه قاعده معروفه الكونديسيونيل باسي كيفاش كنديروا ليه. تقدروا تلقاو في دي فيديو كيقولوا لكم بانه لا ريبونس سي هي اللي صحيحه، ولكن لا، لا ريبونس سي راه هي لا البلوس كو بارفي ديال سوبجونكتيف. صافي دي راه الكونديسيونيل بريزون، دونك حتى حاجه من هادو ما صحيحه. هنايا باش ما يسحبش ليهم باللي راكم نسيتوا السؤال تقدروا تكتبوا aucune réponse. صافي حتى جواب ما صحيح في هادو. الكونديسيونيل باسي كنقولوا جوغي غراسيي. قال لك هنايا في لا كيسيون 58 لو سينونيم دو مو جوكست واش لوان كور ولا لون ولا بروش. هنايا لا بون ريبونس هي دي بروش اللي كتعني قريب، لوان كتعني بعيد، كور كتعني قصير، لون كتعني طويل. دونك هنايا لا بون ريبونس هي بروش دي. Complétez la citation suivante. غادي نكملو et tributaire wesh de ولا a ولا pour ولا du sont des mots familiers. هاد la citation هادي قالها ميشيل. دونك هنايا la bonne réponse هي a de كنقولو tributaire de quelque chose. صافي يعني بحال رافد لشي حاجه بحال هكا. لو ديمون هو الشيطان. 60 la réponse 60 la question 60 pardon. قال لكم choisissez la ou bien les phrases incorrectes ou bien les phrases fausses. يعني غادي تختار يا اما الجمله او الجمل الخاطئه ماشي الصحيحه، الجمل الخاطئه. غنشوفوا دابا فين هما الجمل الخاطئه. نشوفوا je ne me rappelle pas que tu aies assisté à cette conférence. ما عقلتش واش انت كنتي حاضر في هذه المحاضره. هنايا كاين اللي غيقول لكم لا فراز راه غلطه، ولكن هي راه صحيحه، حيت كنقولوا se rappeler de quelque chose ou كنقولوا كذلك se rappeler que quelque chose. هنايا لو فيرب ملي كيكون هاد se rappeler ملي كيكون في لا فورم افيرماتيف، يعني ملي ما كتكونش عندنا ne pas. هنايا في بلاصه في الفيرب ديال سوبوردوني هاد هنايا في هاد افوار هنايا اسيستي، في بلاصه سوبجونكتيف باسي اللي عندنا هنا غادي نديرو لانديكاتيف. ولكن بيسكو هنايا عندنا لو فيرب se rappeler كاين في لا فورم نيجاتيف، ملي كيكون لو فيرب في هذا الفيرب هذا في لا فورم نيجاتيف، الفيرب البرينسيبال ملي كيكون في لا فورم نيجاتيف، الفيرب ديال سوبوردوني كنديروه في سوبجونكتيف. دونك هاد لا ريبونس راها كوريكت. بي باردوني كيلكان، هنا كنقولوا باردوني كيلكان دونك صحيحه. ستا باردون ماشي ستا سي je sors ma fille de 10 ans pour l'emmener à l'école. يعني هنا le verbe sortir حنا عارفين le verbe sortir كنقولوا donc sortir كنديروه مع avec. sortir avec quelqu'un ماشي sortir quelqu'un. je sors ma fille غنقولوا je sors avec ma fille de 10 ans pour l'emmener à l'école باش نديها للمدرسه. هنا يقدر شي واحد يقول لكم مثلا كو هاد لا ريبونس راها صحيحه، مي انا بنت ليا غلطه باسكو لوجيكمون كنقولوا je sors avec ماشي je sors quelqu'un je sors avec quelqu'un. كاين عاوتاني اللي غتلقاه قال لك لا ريبونس صحيحه هي الوغ كو راها صحيحه 100%. غيقول لكم بان لا ريبونس الغلطه هي مي راها صحيحه. بقات لينا لا ريبونس دي لي في سو سون افيري فو، يعني هذوك الوقائع او الاحداث تثبتوا انهم غالطين. سافيري كتعني اثبت ولا تثبت ان شي حاجه مثلا راها غلطه ولا شي حاجه بحال هكا. مثلا كنقولوا ils se sont avérés coupables، يعني راهم بانوا بانهم متهمين. هنا لو فيرب سافيري ما كنديروهش مع فو. صافي سافيري فو ولا سافيري فري ما كنديروهاش في اللغه الفرنسيه، واخا هي راه كتستعمل بزاف ولكن راها غلطه. لو فيرب سافيري ما عمرك غتلقى حداه فو ولا تلقى حداه فري. سافيري كيكون غير مع شي حاجه اللي بوزيتيف، يعني شي حاجه كاينه صافي ديجا كاينه، تثبت ان شي حاجه كاينه. دونك ملي غتقول هنا تثبتات غلطه جاي بحال ان كونتر سونس. و الا بغيتي مثلا هنا تخلي هاد فو هادي تقدر في بلاصه سافيري دير لو فيرب سو ريفيلي، يعني تقول لي في سو سون ريفيلي فو. اما سافيري ما كيكونش حداه فو وما كيكونش حداه فري. ما عمرك تلقى كيلكو شوز سي افيري فو فوس ولا كيلكو شوز سي افيري فري. صافي ما عمرك غتلقاها. وهنا الا بغيتو تاكدوا تقدروا تدخلوا لجوجل غادي تلقاو بانه كاينين دي زارتيكل ولا شي حوايج اللي كاتبين على هذا لو فيرب هذا سي اون اكسيبسيون. دونك هكذا غادي نستنتجوا انه لا ريبونس الغلطه هي سي ودي. صافي هكذا غنكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا
وتكونوا عرفتوا شويه ديال لي زاستوس والكونجوغيزون. عافاكم الكونجوغيزون، عافاكم حفظوها، ما غتخسروا حتى شي حاجه، ما تضيعوش فيها النقاط. حفظوها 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 مزيان باش نهار الامتحان غادي تطبق القاعده وغادي تشوف الا كانت شي حاجه ماشي هي هذيك غتعرف الجواب، حيت انت ديجا حفظتي وديجا راجعتي لا كونجوغيزون. كتبقى داكشي ديال لي سينونيم وداكشي على حساب الباجاج اللي عندك. دونك هكا غنكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم وتخليو لي تعليق، وما تنساوش كذلك تشتركوا في القناه ديال اجي نوجهك اللي غنخلي لكم الرابط ديالها فوق من الفيديو. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلام عليكم.